من وقت للتاني. ماشي. انت ممكن تعمل العمليه ديت في البيت عندك وانت قاعد ورا مكانتك، الكلام ده كله مش لازم تروح لصنايعي ولا حاجه. تمام كده اهوت. وهتجيب شوكه زي دي كده. تمام. هندور المكنه الاول بس عشان نوريك. دور المكنه. طبعا دي لسه معمره، دي لسه معمره والشكمان بتاعها مغسول وكله تمام. ما تزودش يا محمد بس. طبعا المكنه دي لسه معمره بتلين. ماشي. طبعا لو حطيت صبعك كده كده مفيش هوا اهو، مفيش هوا خالص اهو. بص بقى هنسلكها دلوقتي. بص بص خدت بالك انت من الشكمان وهو طالع. بص طبعا انا مش عايز ازود عشان المكنه بتلين، مش هينفع نزود لا. تمام اهو. طبعا احنا لما بتكتم الشكمان ده اهوت فيه هوا بيطلع. ماشي. بتسلكه عشان يطلع العادم